ليس غريبا أن نتعرض من وقت إلى آخر لتقلبات في المزاج فيطغى الحزن على أيامنا. الاكتئاب من الأمراض الفتاكة التي تصيب الإنسان في نفسه وجسمه وتؤثر على سلوكه وطريقة تفكيره، وقد يوقعه في أزمة عاطفية ويسبب له مشاكل في التواصل والتكيف مع المواقف المحيطة به. ما يميز الاكتئاب عن كثير من الأمراض النفسية هو أنه لا توجد معه رغبة في استمرار الحياة. يعتبر الاكتئاب مرضاً مزمناً يتطلب علاجاً طويل الأمد، وأغلب مرضى الاكتئاب يعانون من أعراض مدى الحياة كفقدان الشغف وانعدام الرغبة في مواصلة الأنشطة الحياتية المختلفة، العصبية وحدة الطبع، شعور دائم بالكآبة والحزن، نوبات بكاء غير مبررة ومتكررة، اضطراب النوم والأرق المستمر، شعور دائم بالوهن والخمول، انعدام الثقة بالنفس والتوتر، وأفكار انتحارية قد تدفع المريض لمحاولة إنهاء حياته. الكلب الأسود أو The Black Dog هو الوصف الذي أطلقه السياسي البريطاني الراحل وينستون تشرشل على نوبات الاكتئاب التي كان يعاني منها، إذ شبهه بالكلب الذي ينهش القلب والجسد، فهو سرطان يصيب الروح وثقب أسود يبتلع الحياة ويفقدها جدواها لدى المصابين به. ولشدته كان يحذر الاقتراب من القطارات المارة أو حافات السفن لكي لا يقدم على الانتحار. وعند خروجه من اكتئابه كان يصف كيفية عودة الأشياء إلى رونقها. إن الحزن والاكتئاب مصطلحان لهما مفهومان مختلفان، لكن هناك خلط دائم بينهما لأنهما يشتركان في بعض الأعراض، من أهمها سوء الحالة المزاجية. إن الحزن يكون وراءه سبب واضح ومحدد، كأن يكون المرء فقد عزيزا أو مر بضائقة مالية، مما يسبب للمرء مشاعر سلبية تحتاج لبعض الوقت للتخلص منها. أما الاكتئاب فهو غالبا لا يدور حول مسبب واضح، إنما هو اضطراب يصيب عقل الإنسان يؤدي إلى سوء حالته المزاجية لمدة طويلة ويسيطر على أفكاره وانفعالاته وأهدافه. أكدت بعض الدراسات النفسية على تعرض أدمغة مرضى الاكتئاب لتغيرات فيزيائية رصدتها أساليب التصوير التقنية للمخ. لم يتوصل العلماء إلى فحوى هذه التغيرات ولا طريقة عملها، لكن الأبحاث تجري في ذلك الشأن للوقوف على أحد مسببات الاكتئاب. ورغم وجود أعراض عامة لمرض الاكتئاب كما هو واضح، إلا أن حالات الاكتئاب تتبين في أعراضها من حيث النوع أو حدة الأعراض. ربما يرجع هذا التباين إلى اختلاف سن المريض أو المرحلة المرضية التي وصل إليها، وربما لأسباب أخرى. أشار بعض العلماء إلى أن الأشخاص الذين لديهم سجل مرضي عائلي مع الاكتئاب معرضون بدرجة كبيرة للإصابة به. لم يتوصل علماء الوراثة بعد للجينات المتسببة في نقل الاكتئاب وراثيا. بعض المشكلات البيئية التي يواجهها الإنسان قد تكون مسببا في إصابته بمرض الاكتئاب، وهناك عوامل بيئية عديدة قد تؤثر في الإنسان كفقدان الأحبة أو الأزمات المالية أو الأزمات العاطفية. ولا يرتبط الاكتئاب بسن معين أو جنس، فقد يصيب الرجال أو النساء، وقد يصيب أطفالا صغارا أو شيوخا أو شبابا ومراهقين. لكن الإحصائيات أوضحت أن أعداد النساء من المصابات بالاكتئاب ضعف الرجال لأسباب غير معلومة. إن تقلبات المزاج هي نوع من أنواع الاكتئاب في حالة ما أثرت على الحياة برمتها. فالاكتئاب ليس بمرض بسيط، وكما سبق وذكرنا هو اضطراب ذهني خطير له مسبباته التي تخرج عن سيطرة الإنسان، لذا فلا يوجد سبيل للوقاية من الإصابة به، وإذا ما أهمل علاجه فإنه يكون معرضا لتدهور حالته مما قد يدفعه للانتحار. في مثل هذه الأوقات العصيبة يمكن أن يكون للظروف المحيطة وكذلك للأقارب والأصدقاء فائدة وأثرا كبيرا في التخفيف من الضغط على مريض الاكتئاب. ولا ننسى أن الله عز وجل خلق الإنسان وجعل سنته في الأرض التغيير، فلا يدوم الحزن ولا الفرح، فالإنسان دائم التقلب بين هذه الأحوال، فلا يسلم الإنسان من المرض والحزن والهم والمصائب. ولذلك أوصانا رسولنا الكريم بالدعاء والتقرب من الله عز وجل، فإذ قال: قل إذا أصبحت وإذا أمسيت اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من البخل والجبن، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. إنما يصيب الإنسان من الهم والحزن والمصائب تعد كفارة لذنوبه، حيث قال الرسول صلى الله عليه وسلم: ما من مصيبة تصيب المسلم إلا كفر الله بها عنه.